أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. സ്നേഹമുള്ള മോമിനികളെ മോമിനാത്തുകളെ, അങ്ങനെ നോമ്പ് അഞ്ചാമത്തെ ദിവസം നോമ്പ് തുറയുടെ വക്കിലെത്തി നിൽക്കുകയാണ് നമ്മൾ. വലിയൊരു മജ്‌ലിസ് ഇപ്പോൾ കഴിഞ്ഞു. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് ഇനി വലിയൊരു മജ്‌ലിസ് ഒന്നും ഇപ്പോൾ നടത്താൻ നമ്മൾ ആഗ്രഹിക്കുന്നില്ല. എന്നിരുന്നാലും കുറച്ച് സ്വലാത്തുകൾ ദിക്റുകൾ ചൊല്ലി നമുക്ക് ഇൻഷാ അല്ലാഹ് ചെറുതായിട്ടൊന്ന് ദുആ ചെയ്യാം. അല്ലാഹു സ്വീകരിക്കുമാറാകട്ടെ. ഇലാ ഹദ്റത്തുഹു നബിയിനാ വശഫീഉനാ മുസ്തഫ മുഹമ്മദിൻ സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ. അൽ-ഫാത്തിഹ. അഊദു ബില്ലാഹി മിനശ് ശൈത്വാനിർ റജീം. ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. അൽഹംദുലില്ലാഹി റബ്ബിൽ ആലമീൻ റഹ്മാനിർ റഹീം മാലികി യൗമിദ്ദീൻ. ഇയ്യാക നഅ്ബുദു വ ഇയ്യാക നസ്തഈൻ. ഇഹ്ദിനസ് സിറാത്തൽ മുസ്തഖീം സിറാത്തൽ ലദീന അൻഅംത അലൈഹിം ഗൈറിൽ മഗ്ദൂബി അലൈഹിം വലദ്ദാല്ലീൻ. ആമീൻ. ثم إلى حضرة شاهد الأنبياء الله تعالى كلهم أجمعين. ثم إلى حضرة أصحاب البدر الهديين والصحابة كل الصحابة كلهم أجمعين. ثم إلى حضرة خلفاء الراشدين عشرة المبشرين أمهات المؤمنين كلهم أجمعين. ثم إلى حضرة أولياء الله تعالى كلهم أجمعين. ثم إلى حضرة أهل الخير كلهم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم رؤوف رحيم. إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم. لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم رؤوف رحيم. إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم. لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم رؤوف رحيم. إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم. لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم رؤوف رحيم. إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم. لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم رؤوف رحيم. إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم. لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم رؤوف رحيم.
إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم من رؤوف رحيم إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم من رؤوف رحيم إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم من رؤوف رحيم إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم من رؤوف رحيم إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم من رؤوف رحيم إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم الله أستغفر الله العظيم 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 الكريم الرحيم الذي لا إله إلا هو حي القيوم يا الله جددوا إيمانكم ونبروا قلوبكم بألسنة لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله